اهلا اهلين اهلين اهلين، اهلا اهلا. معك الضابط انس من الشرطة المجتمعية، انت اليوم معنا في الندوة؟ أني ندوة؟ اليوم عندنا ندوة في المدرسة عن المخدرات. أي ساعة؟ هلا كمان ساعة. بقدر أجيب صاحبي معي؟ نتشرف فيك وفي صاحبك. عن إذنك يا باشا، مشان تليفون يمي بترن. تفضل. يما. الو حموده، تعال هلا بسرعة، اترك كل شيء بايدك وهلا تعال لي. طيب ماشي ماشي، بس عندي شغلة بخلصها وهيني جاي. يلا يلا. اترك كل شيء بايدك وتعال هلا بحكي لك. سلام، bye. عن اذنك يا باشا، مشان بدها اياني. اذنك معك، معك الضابط انس من الشرطة المجتمعية، اذا احتجت شيء بتلاقيني. شكرا شكرا، السلام عليكم. الله. ها طمنوني، شو الاخبار؟ احكوا لي مشان الله، بدنا نحتفل، والله والله نفسي احتفل، مليت يا زلمة. بنحتفل بنحتفل بطيخه ولا يهمك. أيوة اول ما يمسكوا سمعه حمودي زلمتنا برن. هذا المطلوب، هذا المطلوب. لك استدروس المهم. طول تنولع يا زلمة. تولع شو، الله يخرب بيتك. شو؟ قدام الناس وقدام الجيران في بيوت هنا. بعدين بعدين في المخبأ تبعنا. على فكرة بدي احكي لكم شغله واحدة، احنا لازم نغير المخبأ تبعنا، لازم نغير. وانت علي. انت يا بطيخه كل يوم مخبأ جديد يا بطيخه، كل يوم محل جديد يا هذا الصح. بس يا والله انك بطيخه بدون بزر. حبيبي. الله يلعن ابو الادمان، كل واحد صار يصحى وينام وبهشش. والله انا بطل عندي رئتين ولا قصبه هوائية، بس يا اخي بحبه، يا اخي بحبه. حبك عصرين انت الثاني. والله العظيم. المهم جاهزين؟ جاهزين سيدي. يلا. الو مرحبا، استاذ سمعة معي؟ الو من معي؟ معك واحد، صراحة بدي منك طلب. خير شو في، بدك تناسبني؟ لا ما هو بزبطش على التلفون، بقدر اشوفك؟ لا حبيبي بنفعش، كل شو بدك ولا بسكر التلفون. بصراحة بدي اشتري منك اصبع. طب ومالك بتحكي هيك؟ فيش عندي هالكيت، رن علي المغرب وبنركن وياك بالزكة عند سنوك الصلاة. لا شو زكة ما زكة وبالليل؟ اسمع بزبط تجيني على الشارع؟ لا يا حبيبي بدك بلاش. خلص خلص خلص، حاضر حاضر حاضر. شو بدها هاي هالكيت؟ خير يا صابرين شو بدك؟ ليش هيك بتحكي معي؟ هي خلصيني انا بالشغل هالكيت. ايوه بدك بتضل تتصلي علي كل شوي؟ مش فاهمة عليك، امتى بتصل فيك كل شوي؟ انا خطيبتك المفروض اصلا ارن لك كل شوي. واذا خطيبتي تجننيني يعني؟ خلص بس اروح بحكيكي انا بالشغل. ليش بتحكي معي هيك؟ هلا هلا بدك تيجي ولا قسما بالله اذا ما اجيت رح ارمي الدبله بنص وجهك. سلام. وبعدين مع هاي ولا حدا مرتاح غير العزابي. ياله حمودة فسخ خطبته وريح راسه من كل هالكركعة. هروح اشوف كيف بدي اشوف ال dealer هالكيت، والله ما عارف. شو بدك؟ بتحشش يا حمودة، بتحشش؟ ايش اللي بتعمله بحالك؟ بكفيش اخوك بالسجن وانت ايش بتدمر في حالك؟ لا شو بحشش ما بحشش؟ مين حكى لك بحشش؟ هادي شو؟ هاي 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 سيجارة عربي يما، سيجارة عربي. سألت اصحابك وقالوا لي مخدرات. لا لا شو مخدرات يما، هاي سيجارة حشيش يما، سيجارة حشيش. الحشيش مش مخدرات؟ يما هاي لمعتز يما، بضل يدخن عندي وبقول لي لا لانه دخان عربي، انا شو اسوي له يما؟ وبعدين معكم في هالدار انتم بدك تضل تعجبي علي وتتهميني، وانا شو اسوي في حالي؟ بكفيش دليل خطبت وانت كمان علي، حلي عني عيب. وين يا مدير يا ابو الشركات غايب عني؟ والله يا حبيبتي تزوديها. وين بزودها؟ انا كل مرة برن لك انت مبطل ترد علي ولا مبطل اشوفك. حبيبتي ما انا بحكي لك بالشغل. انو شغل هاد؟ برن لك على تلفون الدار امك بترد علي بتحكي لي يا طالع مع حموده يا قاعد بغرفتك. معتز، دارين وحموده تركوا بعض عشان حموده بحشش، ليكون صاير تعمل زيه. الله يسامحك، معناها انت بتعرفينيش منيح يا صابرين. انا معتز، معتز يا صابرين. طلع كيف تحت عيونك صاير اسود باسود. لو سمحت معتز، ما تخليه يصير فينا زي دارين وحموده. هي طول عمره تحت عيوني سواد، شو الجديد يعني؟ هلا انا الحق علي اللي جيت على داركم، خلص بدي اروح ارجع بهاي داهية انا. اني لعمة انت دايما بتعمل هيك. فوكش. بطيخة. شو الاخبار؟ اسمع، عندنا شغل كثير اليوم، في كثير زباين اتصلوا علي بدهم بضاعة، فبدنا نشتغل بسرعة اليوم، عندنا شغل. نسلكهم يا بطيخة، نسلكهم. شو ما رجعش عماد؟ وينه؟ عماد يعطيك العافية، أخذ فيزا يا معلم وخلص، شكله بدوش يرجع لنا، صار له 3 أسابيع لا برد لا على تلفون ولا برد على message ولا عارف كيف بدي أمسكه. وأنا اللي مفكرة عيان وتعبان. لا عيان ولا شيء. يعني سواها، سواها وبطل. بس أنا لحمي مر. شو قصدك يا بطيخة؟ قصدي إنه دخول الحمام مش زي خروجه، هاي قوانينه وأنت عارفها منيح. بطيخة ما يكونش بفكر اللي بفكر فيه. بالضبط. حكك علي يعني، شو أسوي يعني؟ أكل لم السيجارة ليه؟ بعدين ما حدا بيجي عندي على الدار غيرك. زلمة فضحتني، فضحتني، كيف بدي اجي على داركم هسا؟ اوعك تيجي، والله لو امي تشوفك بجوز تقتلك، اذا ما بلغتش المكافحة الساعة عنك. يا الله، كيف مش عليها الفيلم طيب؟ لا وصابرين كمان يا حبيبي، كل شوي بتضلها ترن علي، قال شو شك اني بحشش. بتعرف شغلة؟ الي خاطر افسخ الخطبة وارتاح من ام زنها. طب مجنون يا زلمة، بدك يصير فيك اللي صار فيه؟ بكفيش دليل تركتني وخطبت وتدمرت حياتي وكلها بدك تتركها مشان الحشيش؟ انت مجنون؟ شو اساوي يعني؟ لازم اترك الحشيش. لا، لازم اترك خطيبتي. هذا صاحبنا يا بطيخة، ما بصير نسوي فيه زي عدونا. صاحبنا خاننا وتركنا، ولازم تعرف شغلة واحدة، أنا وياك في خطر، رقبتنا صارت بين إيديه. أنت ضامن بكرة ما حدش يحكي معاه ويكشفنا؟ أنت ضامن بكرة ما يفضفضش قدام الناس ويجيب سيرتنا؟ إحنا عاملين بلاوي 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 يا فؤاد، وهو بيعرف عننا كل إشي. يا سيدي طب مين البديل؟ مش مهم البديل، البديل موجود عندي، بديل وشاطر وحليوة وما حد بشك فيه. السيجارة طلعت لمعتز صاحب حمودة، الحمد لله انها مش لحمودة. الحمد لله، وانا بس اطلع من المستشفى بضل اروح اطلع انا وحمودة وبنسيها الساقط معتز. الله يرضى عليك، انساك من حمودة، بلاش تطلع تاخده معك، انت زلمة بتهور بسواقه وبخاف عليه بعدين تعمل لنا فيه مصيبة. ما انا قلت لك تبنا يا خالتي. وبعدين؟ لا بمزح معك يا خالتي، بس لاني بعزكم زيكم زي اولادي. عمادو مسكتك يا والله، رب صدفة خير من ألف عماد. أهلا. وين يا عماد؟ أهلا، هيني والله. أهلا، نورت وأشرقت. أخبارك يا عماد؟ وين مختفي؟ والله الحمد لله هيني. يا زلمة بطلنا نشوفك من مرة، وحريان ومتغير، شو صار، شو قصتك؟ والله سجلت في الجامعة جديد. حلو. وملتزم بالبرنامج الحكومي للتعافي من الإدمان. ما شاء الله ما شاء الله عليك يا عماد، ما شاء الله تغيرت. والله أنا وبطيخة بنفكر نتغير كمان يا عماد، والله بنفكر نتغير، كل يوم نحكي في الموضوع أنا وياك. لا لا. طب شو رأيك تيجي تسهر عندنا الليلة؟ والله يا بطيخة مشتاق لك، ميت ليشوفك. والله ظروفي والله ما بتسمح حاليا، صعب. لا لا لا، بدك تيجي عندنا الليلة، اليوم أنا وبطيخة بنستناك في الليل، تيجي عندنا بنقعد هيك بنحكي وبندردش وبنضحك زي زمان. تعال تعال. طب اليوم المساء منيح؟ منيح خلص، بس وعد. خلص طبعا. اليوم المساء بلاقيك. خلص عشان. احلى عماد. الله يسلمك حبيبي. دير بالك. سلامات باي. دير بالك. وانت كمان حبيبي يا عماد. وحمودة الله يسهل عليه ويفتحها بوجهها كان هيك. حتى لو معتز طلع هيك أنا رح أضلني وراه وأساعده لحد ما يطلع منها. غير إني الساعة صاير أضل أكذب وأبرر يا زلمة، بقول لك دفعت أمي دفعتها هيك ووقعت، وأقول لك شغلة ومديت إيدي على دزدان أمي وطلت مصاري كلها مشان الحشيش. يا زلمة شو اللي عملت أنا؟ شو اللي بسوي في حالي أنا؟ شو اللي بسوي في حالي؟ بتعرف يا حمودة أنا نفس الإشي، بس المشكلة بحبه، شو أساوي يعني؟ مش قادر أتركه. اسمع من أخوك، هاي لنا من الصبح ما حششناش من مرة، مرة من مرة. اللي صبرنا اليوم بصبرنا لبكرة وخلص بنتركه من مرة. أجاك يا معلم. حكي زلام؟ حكي زلام. مين اللي برن هسه؟ يسعد الله، هي سمعة برن، يلا مش تجيب حشيش. يلا يا زلمة يلا. ألو.